انا بدي اجيب خبرك واخلص منك. يعني هلا انا قلت له انت لكان مين في غيرها؟ انا كم مين قال له؟ يعني انكشفت الحكايه. معلوم انكشفت وهذا غطاها. تستاهل. مين الاجدب؟ مين الاجداب؟ انا وانت ولا هو؟ لا والله انا وانت الجدبان. عم يتحمم ومبسوط. طلع بالظاهر. The test of Kent. The test of Kent. The test of Kent. More test, fine tobacco. Hello. Hello. الو. Hello, how do you do, صياح؟ حسينا بري عليكم. وهي 5 اثباتي. صفيان بدنا. وين ري؟ شفت لنا قصص اثباتي شيء حسني افندي؟ بدي قص رقبتك مثل ما بيقصوا الفروج. العين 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 العين. شوفوا هالنا حنا، شوفوا هالنا حنا، شوفوا هالنا حنا. أنا ممنون شواربك لأنك أنت الوحيد اللي بتفهم بالطرب الأصيل. نعم. أما أقول أنا ممنونك. خلصت غنينة؟ ليش ما سمعتني أنا وعم أغني؟ علي صوتك. ما سمعتني أنا وعم أغني؟ أنا حارس الليل، ناطرك تخلص بدي سكر القهوة. يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليل. ليرة غني لشوف، غني لك مرازان. لك غازي وينه ابو صياح؟ راح هون. ليرة غني استاذ تفضل. ليرة اوكازيون رخصة. ليرة حي الله قرافي بليرة، حي الله قرافي بليرة حبيبي. بدي اخذ صوتك واخلص من حسك واخلص منك اليوم. ليرة ابو صياح التوبة بليرة. اني توبه هي. بوس ايدك بليرة. لك انا تبوس ايدي بدي اخلص منك واخنق. انا يا سيدي مندوب وزاره الماليه مصلحه الضرائب. تصبحوا على خير. يبعث لي ضربة تخلع رقبتي على الفصل. ابو صياح. أبا صياح لما وعدتني به بالأمس من أجل العيد. ايه معلوم، ذاتي انا عم بستناك. هو انا انتظر هذه اللحظة بفارغ الصبر. على احر من الجمر. يا غوار. طولوا بالكم يا جناين. شو هالالتزام؟ ممنوع في حالة بيني وغافر، ممنوع في حريم، ممنوع في نضوطنا، نحن بيا ولا نعطيكم. عفوا. قليل الحياة. والله إذا بتريد هاي الغرفة لمين؟ هيدي غرفة عريس جديد اسمه غوار الطوشي. شكرا لك، عن غرفتي. لك خير شو بك؟ معلم ابو صياح بوس ايدك. شو في؟ داخل عليك انا بعرضك. لك شو في احكي؟ انت تجوزت شي مرة؟ لك 4 مرات. كذاب. لك صار معك شي مرة مثل ما صار معي؟ شو صار معك؟ شو بدي لك بستحي لك. لك احكي. ابو صياح. ايه يعني لك احكي. شو بدي اقول؟ ما بينحكى. ابو صياح. ايه انا بعرضك. ايه اعطيني عنوان العصفورية. مشان ايش؟ بدي اروح لهنيك. تفضل، هاي العنوان، الله معك. رجلك، حط لي رجلك هون بالله. ايه شا صباح؟ ايه جو صباغ. وقف. ايوه وقف. زال خلصني منه. يلا يلا اغطس. حتى انت يا بروتوس. يلا بلا بروتوس. زال يلا لك رجلي.
يا رب يا رب خلصوني خلصوني بعد الكرسي من طريقي لك يلا بعد الكراسي تفضل دكتور شري تفضل استلام اليد. جبنا لك يا مغفورا وين بدك طالعك يطلع بلعب استلموا غوار هذا دكتور. طيب هذا هو انتوا اتركوا لي اياه وتفضلوا مع السلامه. كتر الله خيرك حاجة اطلع بتعمل لك احسن ما لي حكيم الله يوفقك توصف. هي اول مره بيجي لهون وبرجع من نفس الباب. خلصني اطلع قبل ما نعلى طلعوني لك دكتور نمرة 5 على طول. لك ما بدي الخمسة تعال خود. ممنون لطفك والله كنت رح تنسيني اياه للصبي شايف. شكرا كثير اخي ممنون لطفك. ازدليت على البيت؟ ايه ازدليت؟ فرقنا. لا تنسى شي مرة ثانية. لا استنى عندك. نعم. لك انت ما عندك ضمير؟ بلا في. ما عندك وجدان؟ يلتقى. ما بتخاف ربك؟ خاف. كيف تتركوا اولاد الناس هيك، الاولاد الصغار هيك بتتركوهم بالارض؟ مو حرام عليك؟ شو ذنبهم هدول؟ والله مو الي هذا ابو صياح معلمي اللي روح حطه بالدبرو. إيه روح خده يلا خده احسن ما سلمك للشرطة. امرك خاطرك. استنى عندك. خذ الولد الثاني معك. لك اخي انا ولد ثاني انا مالي جايب غير ولد. والله مالي جايب غير ولد. زيك خذ احسن ما اخرب بيتك. والله مالي دخل انا مالي جايب غير ولد واحد. يلا روح. كنا بواحد صرنا باثنين. شوف لي طوق هالالماس بدي بيعه حط لي له سعر. مؤكد بدك تبيعه؟ طبعا حرام تفرط فيه خلي لك اياه. طبعا الماس حقيقي برلانت مو هيك. حط لي سعر بس اوعى تحكي كلمه اقل من 2000 ليره ولا فرنك ما ببيع. جاي تضحك علي يا خيي. هذا الماس تقليد باللور ما بيسوى 5 ليرات. لك اخي اذا ما بدك تشتريه كيفك بس لا تهبط قلبي تقول لي انه بلورات. اخي مش عم بمزح معك انا عم بحكي جد. هذا باللور تقليد ما بيسوى 5 ليرات تفضل. لك انا عاملها معي حسني بسيطه. برمت عليه مسكته من رقبته فهمان علي شو عم اقول لك. وبعدين تركته. لك شو تركته؟ قال اتركه. قال راح اسحب زوزته من حلقه. وبعدين تركته. لك قال تركته. لك سرقته كفين. وبعدين تركته. خربطت له الواجهه تبع وشه. وبعدين تركته. لا ما تركته. اتركني لك. استنى لكمل لك. بعدين ما تكمل لي اتركني هلا. طالع لالي معلم والله مو انا حطيتها. لا لحالها طلعت من الدرج وقعدت بشروالك. يمكن حسني خباها بشروالي مشان يبتليني. طالعها هلا. مو انا حطيتها. عم اقول لك طالعها. طول بالك عيب قدام الناس. امشي لجوا. طول بالك شوي معلم. ديروا وشكم يا شباب عيب. طول بالك استحي شوي. لك ايدك هيك. اخي ديروا وشكم شوي. خلصني بقى. الله لا يخليني يا حسني البرزان اذا بخليك تغني. غني بلا عود لشوف. لكان قلت لي بدك تصلح الموقف. والله يا معلم انا شايف الموقف تعقد شوي. مرحبا اهلا. ليش صاحب القهوه؟ انا الداعي. تفضل مديري هون. هات لي شوف. هون اقرا لنا يا شو المكتوب يا. هذا بتعرف يمكن الزباين دريوا انه انا اشتريت القهوه مكتوب تهنئه. لا شو هاد؟ لك هيدا انذار اخير من البلديه لحتى نفضي القهوه. ليش نفضي القهوه؟
لانه بدهم يهدوها وراح يمرق الشارع من هون. شو هالحكي؟ متأكد غازي من هالحكي؟ ايه والله متأكد طبعا. طيب شو بدنا نعمل لكان بحفلة الافتتاح اللي بدي غني فيها أنا؟ لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.